السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ أسعد الله أوقاتكم بكل خير. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وإليك النشور. كيف حالكم؟ إن شاء الله تمام. كيف أموركم؟ شو أخباركم؟ فيديو اليوم رح يكون إن شاء الله هيك لذيذ خفيف هيك مهضوم غير شكل. رح نعمل اليوم تغييرات بالغرفة، ورح أفرجيكم كيف أنا عاملة طاولة الشاشة، وكيف حنجهز زينة لرمضان، وكيف حنعلقها، وكيف حنظبط الأمور. وإن شاء الله كملوا الفيديو للأخير، ولا تنسوا تحطوا لنا لايك وتعليق حلو مثلكم، وتعملوا لنا اشتراكاتكم الحلوين، وشاركونا القناة، يعني هيك إنه بكبر بدعمكم، يعني إنه هلا أيام فضيلة، واعتبروا إنه حسنة يعني. هون عم بغلي قهوة الصباح هيك مشان نروق ونتنشط. أحلى شي، أحلى فقرة، أحلى فقرة هي فقرة الصباح، فقرة القهوة والقعدة الرايقة. هون عم بعمل كابتشينو لجوزي، لأنه أنا بشرب قهوة وهو ما بيشرب، فسبحان الله كل واحد شكل، يعني كل واحد طبع. أنا بحب القهوة، هو ما بحبها أبدا، بحب الكابتشينو أو النسكافيه يعني. سبحان الله. خبرونا انتو بالتعليقات شو جهزتوا لرمضان، شو زينتوا، شو فرزتوا، هاي القصص كتير، يعني بنشارك أفكار مع بعض كلياتنا إن شاء الله. هاي تحفة القهوة أنا عاملتها، إذا بتحبوا برجع بعمل واحدة وبصور لكم يعني، بس أنا بحب إنه ساوي هيك شغلات يدوية إنه على إيدي، أنا كتير بساوي قصص يعني. إذا بتحبوا بعملكم فيديو كامل عن الشغلات اليدوية إنه أنا اللي عملتها بإيدي. هاي شكل الغرفة قبل ما نبلش، يعني كنت حاطة الشاشة هيك على زاوية. هلأ إن شاء الله خليكم معنا، هيك حنغير مع بعض، حننقل ونغير مكان ونظبط وحكولنا إذا أولادكم بيساعدوكم أو لا. أنا الحمد لله والله ما شاء الله بيساعدوني بكل شي والله. هون مثل مو شايفين أنا حاطة سطلين وحاطة رخامة، فنقلتن وحطيت الرخامة فوقن وجللتها، فصار عندي طاولة شاشة هيك. ونقلت الشاشة ونقلت الشرطان، وحطيت هون الخيمة اللي عملناها من قبل، بس أنا غيرت الجلالة، حطيت هلأ شيفون، تول، حطيتها بالزاوية وزبطتها ولزقتها، وهلأ بنحط بقلبها باقي الشغلات. وهذا الركن أنا عملته من الكرتون كمان، وصورت لكم هديك المرة إذا شفتوه. هاي عرباية رمضان كمان أنا عاملتها. هذا الشكل النهائي للركن، هذا الشكل النهائي لركن الصلاة إن شاء الله. بكرة بصور لكم فيديو كامل مع هاي. هلأ هون بدي أقول لكم إنه عاملة برنامج لرمضان أنا، هو سنن 12 ركعة، تبني بيتا في الجنة، للي ما عنده يعني معلومة أو شي. فذكر إن نفعت الذكرى يعني. الفجر، 2 ركعتين سنة بعد، والظهر 4 ركعات قبل وتنتين بعد، العصر لا شيء، المغرب ركعتين بعد، والعشاء ركعتين بعد مع الوتر، والتراويح إن شاء الله برمضان. وما زال عبدي يتقرب لي بالنوافل حتى أحبه. القيام شرف المؤمن. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقيم الليل ب11 ركعة. من قام الليل ب10 آيات، لن يكتب من الغافلين يعني. ومن قام الليل ب100 آية، كتب من القانتين. والله يا رب يغفر ذنبنا وذنبكم ويجعل هيك حسناتنا يا رب تتضاعف هلأ أشهر فضيلة. وهيك كانت النهاية. قعدنا ورجعنا عملنا فنجان قهوة جديد، ورجعت كمان عملنا السهرة متة ونقرشات يعني. سبحان الله، ما حلو هيك السهرة غير متة ونقرشة وكذا، بيكون الواحد فرطان بالنهار من الشغل فبيكملها هيك. ودمتم بخير.